يا هاني جيت وجبت لكم معايا المريقه الصفاقسيه avec toutes les astuces. اول حاجة نخليو الكسكسي نتاعنا يفور. سر بنة المريقة الصفاقسية الكمون والثوم يتهرسوا في وقته. المريقة الصفاقسية يلزمها تكون واقفة على زيتها بالقدا. نرميو بصلة متوسطة مقصوصة مع قرنين فلفل يتقليو à feu doux مع الزيت، 4 كعبات طماطم مقصوصين، 3 مغارف فلفل أحمر ماكلة، مغرفة ماكلة طماطم، نص مغرفة كمون، و6 سنات ثوم. كي البصل يبدا يحمر شوية يبدا التقليه نتاعي الثوم والكمون نحطو من فوق باش ما يتحرقوش، ونخليها تتقلى في عقلها. كل مرة نصب شوية ماء. نرميو الفلفل نتاعنا مملح حاضر باش انا نحبو croquant، ما نخليش يطيب برشا. نعدل الملح ونهز صحين التقليه، البنه كلها غادي. مرقت بشوية ماء، سقطت كعيبات الحوت déjà ملحين. المريقه الصفاقسيه تحب روحها غنية، نعملو فيها برشا حوت surtout صبارس، وتبدا مخلطه. على نار متوسطة تغلي حكاية درجين، نرميو قرينة فلفل، رشة فلفل أكحل، ومريقتنا طابت. نسقيو الكسكسي باليدين في المرحلة الأولى، بعد نكملو نصبو المراق متاعنا. والمريقة الصفاقسية ما تكمل كان بكعيبات حوت مشوي وقرين فلفل التقلية موزوز. ودكم من شهيكم. إلا ما تجينا.